انا ما تقولي لا هكا لا والو. انا ولا يا ما عندك ما، يا شوف كي دير دبر راسك. نروح عند بالالا نقول له دروك. يا 500 لازم نشوف كي ندير ونجيبوها من عند بالالا. حكي انا دروك الحاجة اللي نديرها معاك ما تصدقنيش انايا. كل حاجة خلص 500. يا وانت منحوس الميلود، الحاجة اللي نديرها معاك ما تصدقش. كيف 500؟ كنا احنا بنروحوا نبيعوا ب 500، كنت بنعطيك 100 100، انايا كنت بنعطيك 100,000. عادة عاش تخاسر معاك انتيا، كنت عاد كون غير ديتهم بعتهم الوقت اخر وما الاخر انتيا هنايا. كنا كيفاش ندير دروك؟ بالالا دي 500 والحاجة 500. احنا رانا نخدموا على بالالا دروك، بالالا خلصنا له 500,000 من ظهره. دروك حنا خلصنا بالالا 500,000، هو راقد وحنا خلصنا له 500,000. وش الحاج ما يهدرش معاه. ها هو حمزيه كما قال لك الحاج ما جاش يهضر معاك، كنت يهضر معاه وهو عنده كانت طانه كبيرة. ميلود لا لا ماشي كيما هكا. قول في 500. دروك حنا نقول لك نديرو، انت زير بالالا. نقول له اعطيني 500. لا ما تقولوش اعطيني 500 تاع الدواء، ولا خليها تاع الدواء صاي قلعت. دوا هو ما على بالوش كاع. روح عند بالالا وزيره وقول له قال لك الحاج ارسل لي، قول له قال الحاج قال لك، قول له قال لك الحاج ترسل لي ديك الامانه، الا ما ترسلها ليش قول له المليون قال لك راني راسله لك ترسله لي، ولا ما الا عطاك المليون ندو 500 ونعطوا له الحاج 500. ها والميلود هذا اللي نخمم فيها انايا. بديت نفهم. ها بديت تفهم. سيد. مزيان اللي بديت تفهم. انا بالالا زعما. بالالا شوف شو تقول له الميلود. اودي سعيد. روح عنده قول له الحق، قول له بدي تجيبها له خمس سياسة، انت ما تجيبهاش تخشونيه الميلود. صح، قول له عمي يا بالالا. خشونيه ما تقضيش. صح. السياسة اللي تقضي الميلود. قول له يا ودي يا بالالا، قول له ودي الحاج، قول له سمعتو نجمع مع واحد ويهدر معاه، قول له قال له واه اش راك تعرف صايب بديت تفهم، بديت تفهم. كي بيك. بديت تفهم. قول له قال لي راني بين نشكي به، قول له على بالك، قول له ولا لي سيزاو لك البحيرة، قول له والله دخلك للحبس وصعيبه، قول له غاي، قول له غير عطية ذيك المليون تاعو، قول له خبات عشان قول له بحاجة غير نص، كبيرة. غير نص، غير نص. واه قول له الحاج صعيب، قول له الحاج ما يسمحش يا وليدي. قول له بيفوتك. voilà قول له عطية ذيك المليون تاعو، قول له الا انت مشيت تهضر معاه قول له خليني انا نديه له، قول له واه نقول له انا بندير وسما صافية الدعوة هانيه كيما قال لك. نعنوع سني وقال بندير فيه خير. قلت نعنوع سني، قول صح، الحاجة صح. سنية. ها الحاجة وانا سمعت قول الحاجة الحاج. يهدر، قول له وانا سمعت الحاج يهدر مع واحد. اعطيه دراهمه. قال له وانا يا بالالا راني سالو مليون وما بغاش يرسله لي، راني بين نشتكي به. يعطيني 500. وقول له باللي قال لك، قال له وسمعت يقول السيد نعنوع والميلود كانوا شاهدين من مديتها له. انا راني شاهد ها. واه قول له رانا شاهدين فيك باللي عطاك المليون، قول له رد له صوالح واه. هذه مليحة. هذه مليحة الا بان السلكو كيما قال لك وندو 500، حنا 500 داينها داينها. ان شاء الله بربي ندوها. ان شاء الله بربي نعطيك منها 100,000 روح، كنت صيد، بان نعطيك صيد. 50,000 روح والله لا عطيتك 100,000. يرحم والديك. صيي نعطوا الحاج 500 تاعو من يعطينا المليون وندو 500، هذيك ال 500 نعطيك انا منها 100,000. انت راك فاهم ولا مش راك فاهم؟ هيا نقول له الحاج قال لك حط لي دراهمي ولا فوق نباسيك. قول له سمعتو يهدر. سمعتو يهدر. راه بايباسيك. سيد. قول له راه بايشتكي بيك. يقول لي شكون قال لك من نعنوع؟ قول له سمعناه يهدر، قول له سمعناه يهدر. قول له سمعناه يهدر. مع واحد وقول له قال له باللي بين يدير نعنوع والملوك شاهدين، وقول له واه حنا بين نشهدوا، قول له واه بين نشهدوا، ويخاف قول يقول له لي لا. ربي يا عمي من واه يعطيهم لك، ندو 500 تاعنا نعطوا الحاج 500 صاي الميلود. الحمد لله. روح نعاونك في واحد l'affaire. تعال. نعاونك من بعد، نعاونك في واحد l'affaire، والله غير عاونتك واحد l'affaire في ذو الايام نقضوها لك صيي. واذا قال لي ما عنديش نروح عندي للدار ولا حاجة. معليش روح معها للدار. صيي صيي. صي صي. ايا روح عمي تروح.